ما بركض ورا الحب، بس بنفس الوقت ما برفضه. يعني الإنسان ما بصير يقول لازم حب وبدي حب، ليش ما عندي حب؟ بحس إنه لازم يمشي خطوة خطوة وبيطلع بوشه نصيبه. طب إذا رجع فيك الزمن، شو النصيحة اللي بتعطيها لحالك الصغيرة عن الحب؟ لا أعطي فرص بطريقة مبالغة. دنيا كبيرة، في كتير عالم فيك تتعرفي عليهم، فيك تحبي من جديد. أنا ما دائما واثقة من هذا الشيء، دائما بفكر إنه لا خلص هذا الشخص أكيد هو، أكيد رح ضلني معه، مع إنه من جواتي عارفة إنه ما رح ضلني معه، بس ببقى يعني بحاول بحاول بحاول. شو أهم صفات بالنسبة إلك للشخص يلي بدك إياه يكون موجود بحياتك؟ بحب إنه يكون بحب عيلته. إذا بحب عيلته بيكبر بعيني يعني. هو بيقولوا لك ما فيه خير لعيلته ما فيه خير لحدا. Yes، لو مش مأذي من عيلته بحب يكون متصالح معهم يعني ويحبهم ويهتم فيهم. فبشوف إنه لما يكون عم يقدم لي شيء أو عم يحبني بحسه هذا الشيء حقيقي، لأنه already موجود.